Kendilerini öğrenin. Her şey yapıyorlar. Şimdi kutluyoruz. Oooo. Soy. Beşi. Ama gidip gidip hatırlamak benim. Sen de fene. Fene. Baba. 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 عايزة ايه؟ عايزة فلوس. ليه؟ كده كده ليه؟ عايزة كده حاجة حد صح لحد دلوقتي كده؟ حد صح لحد كده؟ معلش مش خليك تصحى يا بابا. ليه بقى نام؟ مفيش حد يصحيني. ماشي ايه؟ حاجة حلوة. ايه؟ مش لسه واخدة دلوقتي انتي؟ والله ما واخدة، قدام ربنا ما واخدة. هاتيش؟ اه. شكرا. بابا. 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 ايه؟ اصحى بقى. انا عايزة 5 جنيه. عايزة 5 جنيه؟ ايوه انا عايزة 5 جنيه. لسه بنت واخدة مرتين 5 جنيه. لا ما خدتش، انت تلاقيك بتحلم. خدتش؟ اه. شكرا يا بابا. بابا بابا. عايز ايه؟ عايز 10 جنيه. ماما بتقول لا. عايز ايه 10 جنيه؟ كده تجيب حاجات. 10 جنيه؟ اه. تجيب حاجات ب 10 جنيه؟ اه. دول كام دول؟ خمسة. خمسة دي خمسة؟ اه. ماشي. يس! الحمد لله ان بابا كان فيه اصلا. عجبني جدا. انت معاك كام؟ 16 جنيه. وانا معايا 10. نجيب بقى اللي احنا عايزينه. بس نروح نقول لبابا تاني. ماشي. نقول لبابا هات فلوس تاني؟ ها؟ عشان فلوس لا. عشان فلوس لا. عشان لا. هنقول لهم ايه؟ هنقول لبابا يا بابا يا بابا احنا عايزين فلوس عشان نجيب بيبسي. يس. ايه لا ايدين لا. يس. بابا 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 بابا. في ايه؟ عايزين فلوس بيبسي. عايزة فلوس عشان تجيب ايه؟ بيبسي. بيبسي؟ ايه؟ كده. فلوس على فين؟ معرفش. خدتوا مني فلوس؟ لا. طب ما تكتبها.